برمجة اليوم أيها الأصدقاء هو عملية نسخ ملف إكسل موجود في امتداد معين ولصقه في امتداد آخر مع تغيير اسمه. أخذنا في الدرسين السابقين عملية نقل ملف الإكسل وتغيير اسمه، أما اليوم يوجد سطر برمجي لعملية نسخ الملف. لدينا متغير أول ومتغير ثاني. الأول يأخذ مسار الملف، إنه موجود ضمن الدير ضمن مجلد جيم. المتغير الثاني يأخذ مسار تواجد الملف والاسم الجديد الذي سوف يأخذه. هنا السطر الأخير يطلب عملية نسخ من الامتداد الأول إلى الامتداد الثاني. لنلاحظ الآن نحن في الامتداد الثاني لا يوجد شيء، أما هنا نحن في الدي جيم جيم فيه MDR. تمام. إذا طلبنا البرمجة نلاحظ أنها لم تختفي، لكن تم إنشاء ملف جديد باسم جديد إنه مشابه نسخة عن الملف الأساسي. هذه الأسطر البرمجية تساعدنا على أخذ نسخة احتياطية من الملفات التي تهمنا ونضعها في مسارات معينة. الدروس بسيطة لكنها مهمة ومفيدة، أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا إن شاء الله.